صاحبتها يلا وصلت لدارها، احكي لي عنها شلونها وش اخبارها، ايش دار الكلام اللي بينك وما بينها، وش كانت تقول لك بنظرة عينها، وش قالت وما قالت من الصراحة. يا صاحبتها عيوني ما ينسنها، خليني اشوف عيونك الشافنها، انطيني ديك اللامسن جفين، لمساتها ظلت بجفك وينها، محتاج بالكل يطفلها. ايش قالت علي، ايش لمحت وش ذكرت، ما وصتك ما سلمت ما اعتذرت، هواي ظل من السوالف عدها، روح الخذتها وياها يمتى تردها.